السلام عليكم la famille، نتمنى كلشي يكون بخير وعلى خير. مرحبا بكم في فيديو جديد مع طوموبيل جديده. في هذا الفيديو هذا غادي نوريكم ال Opel Crossland في la maison والعامره ديالها. بالنسبة les versions الخاويه والنص عامرة غادي تلقاهم في ال site ديالنا autopromo.ma مع الاثمنه ديالهم، les promos اللي كاينين، وكذلك غادي تلقى نمره الواتساب ديالي الا كنتي محتاج وما كنتيش عارف اين طوموبيله بغيتي تشري ولا باقا عندك الطوموبيله ديالك وبغيتي تبدلها، تواصل معايا في الواتساب. وبالنسبة للناس اللي كتسول على الطوموبيلات اللي عندنا دابايا، الطوموبيلات راه déjà كنلوحهم في ال page ديالنا في الانستغرام 212 Cars، وقريب ان شاء الله غنبدا ندير لهم فيديوهات في يوتيوب تا همايا، وغنديروا معاهم نمره التليفون. الا كنتي محتاج شي طوموبيله عيط ليا. وكما قال لي واحد السيد اللي هاد الكلمة هادي ما تنساتش ليا، قال لي شري طوموبيلتك بعينك مغمضين. déjà دازت بيني وبينه التجارة وتعاملت انا وياه، هذا ما كان. الحمد لله السمعة ديالنا غادا وكتكبر، هادشي اللي صراحة كيفرح وكنحمدوا الله وكنشكروه. ما نطولش لكم الفيديو، يلا نبداو على بركة الله. بالنسبة للناس اللي كيسولوا على الطوموبيله Opel Crossland، راه اول génération خرجت في 2021، الطوموبيله راه باقا جديده. كاينه واحدة اخرى ولكن ماشي مقارنة بها هي، كاينه Crossland X ولكن هذيك version بوحدها. بالنسبة لهاد ال version هادي، قدامي ديالها كيجيو فيها les feux de jour éco-LED، ال calandre كيجي بال noir brillant، les détails فيه كيجيو بالكروم، وكيجي مسدود ما كيجيش محلول. التحت اللي عندك les entrées d'air باش كيبردوا الموتور، كيجيو حداهم الضواو ديال الضبابه، و les détails في الطوموبيله كيجيو بالكروم كما لاحظتوا. وهذه ال version العامره ديالها، ال version الاخرى ما كاينينش فيها شي حوايج. بالنسبة لل jantes عندك 17 pouces، rétro électriques. كما قلت لكم الطوموبيله بال noir و les détails كيجيو بالكروم فيها اللي عطاو واحد design ولا نقولوا واحد la touche sportive، رغم ان الطوموبيله كتبان عائلية كما كتلاحظوا. بالنسبة للور ديالها، les feux كيجيو على شكل O، الحرف الاول ديال ال Opel O. بالنسبة للور، الطوموبيله كتجي فيها caméra de recul وال radar stationnement في ال pare-chocs لتحت. دابا اجي نشوفوا ال coffre ديالها شحال كيهز، ومن بعد غنشوفوا اهم حاجة اللي هي الموتور. بالنسبة لل coffre ديالها كيهز 410 اترو، عاد من بعد عندك كوسانات اللور اللي تقدر تطويهم وكتزاد المساحة ديال ال coffre اللي كتفوت 500 اترو. هاد المعطيات اللي عطيتكم غادي تلقاوها في ال site ديالنا autopromo.ma، تلقاو les versions اللي خارجين معاها وغتلقاو الثمن ديالهم وشحال ديال التخفيضات عليهم. باش بلا ما نطول عليكم، غتدخل ال site غادي تلقى فيه كلشي وداكشي شارحو انا بالدارجه. اجي دابا نشوفوا الموتور ديال الطوموبيل. بالنسبة للموتور، الموتور كما انا موضح لكم، كاين الموتور الاول اللي كيجي ب 92 ديال الخيل boîte à vitesses manuelle، وكاين الموتور الثاني اللي كيجي ب 120 ديال الخيل و boîte à vitesses automatique. هنا في كاين الاختلاف غير في la boîte à vitesses، شنو بغيتي نتايا، واش الاوتوماتيك ولا ال manuelle. بالنسبة اللي معنا في الفيديو هي boîte à vitesses manuelle، 5 ديال les rapports. الموتور ديالها هو 1.6 اترو، 92 ديال الخيل، 4 cylindres، diesel. Opel Crossland ما مخرجينش فيها l'essence، كاين غير المازوت. بالنسبة للورق ديال الضريبه، عندك غير 6 ديال الخيل، 700 درهم. ودابا اجي نهضروا على اهم حاجة واللي هي مهمة في الطوموبيله مورا الموتور، اللي هي ال consommation. بالنسبة لهاد l'affiche اللي كتبان لكم في فيديو، غادي تلقاوها في ال site ديالنا كما قلت لكم autopromo.ma، ولا غادي تلقاو ال lien ديالو في ال description تحت الفيديو، انا حاطو لكم تماك. بالنسبة ال volume ديال ال réservoir عندك 45 اترو. ال consommation في المدينة بالنسبة للموتور ديال 92 ديال الخيل كيضرب 4.1 اترو كل 100 كيلومتر، هادشي في المدينه. والموتور ديال 120 ديال الخيل كيضرب 4.7 اترو لكل 100 كيلومتر في المدينة بطبيعة الحال. بالنسبة لل consommation في l'autoroute، عندك الموتور ديال 92 ديال الخيل كيضرب 3.2 اترو لكل 100 كيلومتر، وديال 120 ديال الخيل كيضرب 3.6 اترو لكل 100 كيلومتر، هادي l'autoroute. دابا اجي نشوفو mixte، عندك mixte كيضرب الموتور ديال 92 ديال الخيل كيضرب 3.6 اترو لكل 100 كيلومتر، وديال 120 ديال الخيل كيضرب 4 فاصلة قول 4 اترو لكل 100 كيلومتر. دابا نجي نشوفوا الداخل ديال الطوموبيل. البوانيات كيجيو بالكروم، ال cuir surpiqûre بالبيض، و les vitres بربعه كتحكم فيهم، و les rétros. بالنسبة للكوسانات، عندك mix ما بين ال cuir والثوب في الوسط ديالهم، وتا ملي كتبغي تقادهم عندك يا اما تقادهم manuel ولا électrique. بالنسبة للطابلو، كتجي فيه écran الوسط اللي كتعطيك معلومات على الطوموبيل، وعندك volant multifonction اللي كتجي بال cuir و les détails بال chrome. كذلك تزيد تنقص في الصوت، limiteur de vitesse، عندك تجاوب في التليفون، les commandes vocales، وكتعطيك l'accès حتى l'écran اللي في الجنب. عندك écran 8 pouces خاصة بال multimédia، adaptatif مع Apple CarPlay و Android Auto. عندك climatisation automatique bi-zone. لتحت عندك دير شي صرف، espace de rangement، واحد deux ports ديال l'USB باش تشارجي التليفون، les boutons ديال anti-patinage، caméra de recul، وعندك boîte à vitesses manuelle خمسة ديال les rapports، كتجي بهاد ال design هذا. frein à main manuel تا هو، كيجي وحده واحد deux ports ديال ال gobelet. كما كتشوفوا، هذا هو ال design ديال Opel Crossland Elegance Plus، اللي هي طوموبيله عائلية في الاصل 100%. كما كتلاحظوا، كيجيو فيها عندك l'espace de rangement في الجناب ديال البيبان، عندك ال boîte à outils هي كبيره. كاينين شي حوايج في الطوموبيله اللي كيبقاو داكشي en option، زيد الماء، زيد دقيق، كتزيد فلوس باش يكونوا عندك في الطوموبيل. دابا نجي نشوفوا اللور ديالها، واللي هو كنشوفو انا هو اهم حاجه، حيت الطوموبيله عائلية كيكون خاص اللور يكون هو اهم حاجه، هو ال coffre، على حساب الوليدات وعلى حساب الحمل الا كنتي غادي مسافر. بالنسبة للور، عندك الجاج électrique، الكوسانات كيجيو بال cuir في الجناب ديالهم، عندك الثوب الوسط، الجلسة فيهم مرتاحه، ولكن ثلاثة ديال الناس على قد الحال، ما يكونوش وازنين بزاف ما غيركبوش. ثلاثة ديال الناس على قد الحال غيركبوا مخيرين ويسافروا مخيرين في الطوموبيل. كما عندك ال Isofix على حساب الكوسان ديال الدراري الصغار. عندك في الجناب ديال البيبان les espaces de rangement بالنسبة للناس اللور. عندك بوله في السقف. هادشي اللي كاين، ما كاينش باش الناس اللي اللور يشارجيو التليفون. دابا اجي نهضروا على الثمن ديالها، شحال دايرة. معنا في الفيديو اللي هي Opel Crossland 1.6، 92 ديال الخيل، Elegance Plus facelift، كتبدا ب 22 مليون وانت طالع، كتبدا ب 22 مليون وانت طالع على حساب les options اللي بغيتي انت في الطوموبيل. وبالنسبة les versions الاخرين غادي تلقاهم في ال site ديالنا كما قلت لكم، مع الاثمنه و les promos اللي كاينين. ما تنساش ديرنا like، subscribe، ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.